السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ شتعاودوا؟ الامور هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ايوا نهار جديد وفيديو جديد كي كتشوفوا. المهم اليوم ان شاء الله جا عندنا الصباغ. هانتوما يا راه بدا الخدمة في هاد الصاله هادي، وراني فايت قلت لكم راه غادي نشاركها معكم منين غادي نصبغوها، ونشارك معكم الفراش اللي جبنا، ونشارك معكم كلشي. المهم انتما دابا يا غادي نوجد الغدا، وقلت نشارك معكم زوار الصاله ونشارك معكم الاجواء. ايوا كنتمنى اي واحد دخل عندي لهذا الفيديو هذا ما ينساش يدير لي اشتراك ويفعل الجرس فضلا وليس امرا، الله يسهل عليكم. المهم دابا غادي نمشي نحيي الفاخر باش نرد عليه الغدا. المهم انايا غادي نشعل الكانون وغادي نلوح فيه الفخرات حتى يحيا، وديك الساعة نحوش الفاخر. نرجع عليه الحمام، ولكن هاد العواد هادو ديال الليمون رقاق ما كيلوحوش الجمر، الا كاع دغيا كيفوت. اللهم ندير لهم هكايا دغيا غادي يحياو ونرد عليه الغدا. صافي نخليهم حتى يحياو. هانتوما شفتوا العواد، حنا كنجيبو هاد الزباره هادي زوينة كتنفعنا، كنسوسوها الورقة راه كنعطوها للحلايق والعواد كيبقاو لينا. هانتوما هي الكروسه ديال الحشيش. ايوا هادو هما الاجواء عندنا هنايا في الدوار. صراحة ما كاين ما احسن من البساطة. حتى هادو زوين، واني ما بقات ليا الوقت باش نتسناهم حتى يلوحوا الجمر. داكشي علاش حيدت الفاخر من السربي. هادشي تاع الحانوت بينا نشعلو به الحمام، داكشي علاش لايحينو هنايا. هانتوما يا الفخرات ديالنا راه حياو. هاد العداده غيدير الدخان نحيدو. هاد الكانونيت بغيت تملاس، راه جبنا نيت التراب والتبن، نبغي نملسو ونشاركوه معكم ان شاء الله. والفرينه وصافي، خليكم معايا. المهم حتى نطلع الفوق ونرد الغديوه ديالي ونشاركها معكم. صافي هنايا غسلت اللحم، يلا جابو الوالد من السوق وغسلته، غادي نصب منه نديرو الطويجين ديالنا فوق المجمر. صراحة ما كاين ما احسن من الطياب ديال العواد والجمر، كيكون فيه واحد البنه وواحد الريحة ما نعاودش لكم، كيطيب على خاطر خاطرو، ماشي بحال البوطه دغيا تشوطوط وطفو عليه. هيا ندير البصله راني قطعتها، غادي نغسلها ونشلضها ونبزر الطاجين وانا معكم. وكنتمنى يعجبكم الفيديو ويعجبكم المحتوى ديالي وتقبلوا على التصوير ديالنا، وقولوا لي واش بعدا محترفه في التصوير ولا غير كندبز اللوح. المهم قبلوا على اختكم راه يلا كتعلم، ولي شفتوها ماشي هي هذيك نصحونا بها. انتم كنشكر اي واحد كيتفرج فيا وكيدعمني وكيشجعني وكيخلي ليا كومونتيرات زوينين اللي كيزيدوا يحفزوني باش نحط لكم فيديوهات جداد. كنشكركم بزاف بزاف، وكلمه الشكر قليله في حقكم كي كنقول لكم ديما. المهم راكم عزاز وغاليين، وكنتمنى تبقاو ديما تفرجوا فيا وديما تشجعوني. ايوا هذا ما كان صافي. الطويجينه راه درت ليه البصله ودرت ليه القزبر، دابا غادي ندير زويته، ندير زيت ليسيور وشوية زيت العود والتبزيره، وديك الساعة نردو فوق المجمر. هادو عويدات ديال القرفه هما غسلتهم، غنديرهم حتى هما. ندوز هاد الكيسان هادو باش ما يتجمعوا ليا الماعن. انا عزيز عليا لا داخله الكوزينة ومساليه شي شغل، اي حاجة رونتها كنغسلها باش منين كنسالي ما كنلقاش الماعن، كيكون كلشي نقي. صافي غادي ندوز هاد الكيسان ديال الفطور دوك الطبيصلات صافي. وغادي ندير الشلاضه، المهم غنصايب الشلاضه وغنصايب الفريت باش نديرها الطاجين من الفوق، وديك الساعة نرجع معكم ان شاء الله. ما بغيتش نطول عليكم الفيديو ونوريكم كل حاجة بالتفاصيل، داكشي علاش غادي نبقى نختصر لكم. كنتمنى ما تملوش من الفيديوهات ديالي وتقبلوا علينا. الطاجين ديالنا تشحر، نقلب هذا اللحم هذا ونزيد ليه واحد شوية الماء فاش يطيب ونخليه. انا هنايا صايبت سلقت الفيسات ودرت مطيشه والخيار قطعتهم وقطعت الخص. صافي هذاك الباربه عندي مسلوقة وداك الخيزو قشرته. المهم غادي نحكهم، نحك الخيزو مع الباربه، غادي نقطعها طريفات صغار. هانتوما الفريته هي راه كطيب. وبالنسبة للناس اللي كتجيهم الفريت لاويه، هانتوما تبقاو ديما الا بغيتوها تجيكم مقرمشه. المهم منين تقطعوا البطاطا غسلوها وقطعوها ونشفوها مزيان وديروا ليها شوية ديال المايزينا ولا النشا. المهم كاين اللي كيقولها مايزينا وكاين اللي كيقولها النشا، كتجي مقرمشه. ما تخليوش البطاطا في الماء، لا خليتوها في الماء فاش كتجيكم لاويه. صافي دابا غادي نحك هاد الخيزو هذا. وساعة من هذاك الشيء. ها هو الخيزو اللي حكيت. هاد البربه هادي غادي نقطعها طريفات صغار. غنحرك هاد الشلاضه هادي، درت ليها الخل والزيت البلدية والبزار والملحه والقزبر. صافي غادي نحركها. انا درت فيه غير الخيار ودوك الفيسات ومطيشه والخس. كتجي هاد الشلاضه زوينة وبنينه. غنديرها في الطباصل ونشاركها معاكم. الغدا راه وجد. الشلاضه ها هي من بعد ما درتها في الطبيصلات، درت لها المايونيز من الفوق. الطاجين ديالي راه درت له الفريت حتى هو من الفوق، هو صراحة كيشهي. صافي دروكايا حطيت الغدا للخدامه، غادي نصايب mini cake الكاسكروط ان شاء الله. انا درت 4 البيضات وكاس ديال سنيده، وغنزيد كاس ديال الزيت، وما غنديرهم دروكا. وديك الساعة منين نبغي نحط كاسكروط في العشية غادي نلقاهم واجدين، حيدهم عليا. كنت غندير كيكة، المهم قلت ندير هاد mini cake، صراحة كيجيو توما زوينين وكيجو يعني بكثرة، كمية كثيرة. صافي هنايا طربت وزيدت كاس ديال الليمون و vanille، غنطرب كلشي مزيان، وغادي نزيد الدقيق وجوج خماير حمرين. صافي هنا من بعد ما درت الدقيق غندير دابا جوج خماير، وغندير معلقه صغيرة ديال الخل. الخل صراحة كيحيد داك الزفوريه ديال البيض وكيخلي الكيكه كتجي مهويه من الداخل، كتجي مشفشفشه. صافي هنايا غادي ندير هاد القويغطات بهاد المول هذا، وغادي نعمرهم وندخلهم للفران. الفران غنقص لتحت وغادي ندخلهم الفران. انا ما كنديروش سخون، المهم كنديرو بارد. صافي دروكا غادي ندخلهم للفران تيوجدوا، ديك الساعة نشاركهم معكم كيطلعوا. وغادي نغسل هاد الماعن هادو باش تغداو ونرجع معكم. ها هما كيجاو دابا، خرجتهم من الفران تبارك الله جاو زوينين، ودخلت الاخرين كيطيبوا. المهم هاد الكمية هادي خرجت لي 24 حبه، كيجيو كتار. عوض ما ديروا كيكة ديروا هاد ال mini cake، كيجيو زوينين وكيجيو كتار واقتصاديين. صافي هنا غندهنهم بالعسل ولا ال confiture نتوما اللي عندكم في الدار، وغادي نزوقهم. غندير النص بالكوك والنص بال vermicelle ديال الالوان. صراحة طلعوا top، ها جربوهم على حسابي. ايوا هنايا غادي نشارك معكم الصاله من بعد ما مشى الصباغ في العشية. صافي غنشاركها معكم، خدمة متقونه كلشي هو هذاك. دابا دوزها لاندوي، يعني الصباغه باقي ما دوزها حتى ان شاء الله تصبغ ونفرشها، وغادي نشاركها معكم. راني وعدتكم قلت لكم غنحط لكم فيديو تشوفوا كلشي بعينيكم. انتم هي الصاله ديالنا، وتبارك الله الصاله عندنا راه كبيرة، 10 متر في الطول، وجات مهاويه وجاو فيها الشراجم على جوج جوايه. كاين هاد الشرجم هذا جديد، هاد الفيرما كيدخل شي برد. راه هما يا الشجر الا كيبانوا لكم. وكاين هاد الشرجم هذا على الزنقة. انتما يا غنصبغوا حتى السقف. قولوا لينا في كومونتيرات واش نخلوه هكا simple ولا نصبغوا هادوك العيبات كنديروا لهم الالوان.